الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن والحنجرة، دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر جامعة القاهرة، زمالة الجمعية العالمية للشخير وأمراض النوم، زمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، أستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. اهلا بكم. ساعات تبقى المشكله الطبيه نقدر نقول عليها مشكله ذات فروع، عصابه باللغه البلدي، ما تبقاش فرد واحد، لا ده عصابه ليها زعيم ورئيس لكن ليها معاونين. لو بنقول العصابه النهارده مين؟ اقول لك الشخير رئيس العصابه. الشخير مرض، مشكله في الجهاز المتعلق بالانف والحنجره. كلام مثير جدا هنفسره بالتفصيل النهارده مع ضيفي العزيز الاسم المتميز للغايه في هذا العالم والقيمه العلميه القديره، الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن والحنجره، استشاري العلاج بالليزر، زميله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، والاستاذ الزائر بمستشفى رويال كير بالخرطوم، الاسم القدير. اهلا بك يا دكتور. اهلا يا دكتور ايمن. الشخير فرد يعني مجرم منفرد كده، هجام، ولا عضو في عصابه قد تشمل الحساسيه والربو؟ الشخير هو رئيس العصابه. الشخير هو زي ما بيقولوا، زي ما حضرتك قلت كده، الشخير هو اللي بيظهر كل شيء، بيطلع كل شيء، بيطلع المستخبي زي ما بيقولوا. لان زي ما حضرتك قلت كده، الشخير قصته كلها في مجرى التنفس، الانف وفي الحلق. الانف والحلق هي المدخل بتاع الهواء. مدخل الهواء ده يعني مدخل الاكسجين. الاكسجين ده هو اكسير الحياه، يعني من غير اكسجين نتنفسه مفيش خليه في جسم الانسان هتمشي مظبوطه كوظيفه. عشان كده موضوع الشخير لما يبقى معاه مشكله في الصدر، زي ازمه، زي ربو، زي حساسيه، زي ضيق في الشعب، الموضوع بيظهر ويستفحل ويبان كأن يبقى ايه، ماجنيفايد، بيبقى كبير جدا. عشان كده كتير جدا احنا من مشكلتنا في يعني لما يجي لي عيان، ساعات كتير جدا بيبقى عدى على دكتور واثنين وثلاثه دكاتره صدريه، يروح مثلا هناك يقول له انت فيكش حاجه، انت الصدر بتاعك كويس، شويه التهابات صغيرين، لكن روح شوف ما فوق موضوع الصدر. النفس شكله عامل ازاي، الجيوب الانفيه شكلها عامل ازاي، الخنقه بالليل شكلها عامل ازاي. وعاده بتبقى المشكله مركبه، يعني في حساسيه في الانف، ممكن يبقى في حساسيه في الصدر بتظهرها اكتر. لكن لما يبقى في شخير، وزي ما بنقول الاناتومي او الشكل التشريحي بتاع الانف والحلق فيهم مشكله، بيظهروا موضوع الربو جدا، والربو يظهر الشخير كده. عشان كده انا عايز اقول بقى الجمله المهمه في الاخر. عشان كده علاج الشخير في وجود هذه الامراض المزمنه بيريح الامراض دي جدا. ليه؟ احنا عندنا في الطب زي ما حضرتك عارف يمكن، ودي كانت مشكلتنا دايما مع المهندسين. المهندسين 1 زائد 1 عندهم يساوي 2، احنا ما عندناش كده. احنا عندنا 1 زائد 1 يساوي 3، 1 زائد 1 يساوي 5. يعني إيه؟ ممكن تصلح حاجتين في 5 حاجات تصلح بالظبط كده. يعني انا عندي مشكله انف ومشكله، يعني مشكله شخير ومشكله صدر، دي بتظهر لي الموضوع بنسبه 150%. طب انا لو صلحت الشخير ممكن الصدر تلاقيه اتحسن جدا. بدل ما هو عامل، لانه في حالات صدريه ملهاش تدخل جراحي، دي حالات طبيه بالظبط. فانا لما اصلح له الشخير، اصلح له دخول النفس، اصلح له كميه الاكسجين اللي داخله، ينام مستريح، الهواء داخل مناخيره متفلتر وسخن في الشتاء، ساقع في الصيف، هيريح الصدر. فانا بريحه بطريقه اندايركت، او طريقه يعني غير دغري، يعني اندايركت. واخد بال حضرتك ازاي؟ عشان كده دايما نقول الحالات المركبه دي لما بنصلح منطقه الشخير ونصلح الانف ونصلح الحلق، بيتصلح الصدر على طول. البوجي مان ده تعبير اسطوري مشهور في الكتب الكرتونيه، خوفوا الاطفال، يقولوا انا اجيب لك البعبع، بوجي مان. البعبع بالنسبه للتخدير هو الاوبستراكتيف سليب ابنيا، او متلازمه انقطاع النفس اثناء النوم، او صعوبه دخول الهواء، هنشوفها دلوقتي. دي لما بتدخل، طب ما هو 80 90 ما اعرفش كام في المية، بس اكيد في ارقام مسجله من الناس اللي عندهم شخير عندهم سليب ابنيا.
طبعا السليب ابنيا حضرتك درجات، ودرجات الشخير احنا عندنا 3 درجات للشخير، تمام كده. الاخر درجه اللي هي الاوبستراكتيف سليب ابنيا، سيفير او مودريت او مايلد، او يعني خفيفه او متوسطه او شديده. المشكله كلها عندنا ان المشكله كلها بتبقى في مجرى التنفس. طيب مجرى التنفس، السؤال الشهير يا دكتور ده انا اساسا مجرى التنفس عندي مخنوق بسبب الشخير. طب سبب الشخير وهتعمل لي عمليه في مجرى التنفس اللي اساسا التخدير بيشتغل فيه؟ هنا الحقيقه كانت دي يعني زي ما بيقولوا مسار جدال بيني وبين ناس كتير جدا في يمكن من 20 سنه، لان انا كنت بعمل عمليات الانف والحلق كوان سيتنج في عمليه واحده، وده كان يعني بلاقي الكلام ده ما كانش منشور وكان كلام جديد على ناس كتيره، فكانوا ازاي تعمل عمليه في الانف يعني تسد الانف وتعمل عمليه في الحلق وفي نفس الوقت في تخدير؟ انت كده العين هتخنق. هم مش واخدين بالهم من حاجه مهمه جدا، مش واخدين بالهم ان انقطاع النفس بسبب مشكله في الحلق. بمعنى ان انا ايه؟ بمعنى ان انا التخدير اللي بيبقى فيه مشكله في وجود انقطاع النفس بسبب المتلازمه الشخير دي، انا بشيل السبب ده بالعمليه. ببساطه الحلق اللي بيبقى ضيق في متلازمه انقطاع النفس، الضيق اللي بيعمل مشكله في التخدير، انا بزيله في العمليه. عشان كده كتير جدا من عمليات الشخير بيبقى دكتور التخدير قلقان جدا فيما بعد العمليه، يقول لي انا العيان هيبقى صعب ان احنا نخدره وصعب ان احنا نفوقه. اقول له لا. ليه؟ لان انا بشيل لك المشكله الاساسيه بتاعه التخدير بتاعتك وبتاعه الخنقه، ان انا بوسع الحلق، سواء كان بان انا بشيل لوز، سواء كان ان انا بعمل توسيع لسقف الحلق، بعمل تجميل لسقف الحلق، ولا بشد عضلات الحلق، فانا بوسع لك الدنيا. عشان كده كتير جدا من الحالات او كل الحالات بعد العمليه تبص تلاقيه قام قبل كده كان بيتخنق وهو مستلقي على ظهره، خارج من العمليه قاعد في الإفاقة نايم على ظهره بياخد نفسه بدون اي مشكله. ودي هي زي ما بنقول النو هاو بتاع عمليات الشخير مع التخدير. هقف قدام عمليات اللوز، هي ضروري انها تتعمل في الشخير؟ ده سؤال مهم الحقيقه، وده سؤال الحقيقه ناس كتير جدا بتسالني فيه لما يبقى مثلا جاي لعيان عنده 60 سنه، عيان 70 سنه، واقول له وبيتخنق بالليل وهو نايم، وابتدي اشرح له، هقول له احنا هنعمل كذا، لان طبعا من حق المريض على الطبيب ان هو يشرح له العمليه وبالتفصيل. فطبعا ابتدي اقول له هنعمل كذا في الانف، هنعمل كذا في الحلق، والحلق هنعمل فيه تجميل لسقف الحلق وفي اللهاه، وهنعمل شد العضلات الحلق، وهنعمل شد العضلات سقف الحلق، وهنشيل اللوز. كل اللي انا بقوله يمشي زي الفل، يتقبله الا اللوز. يجي عند كلمه اللوز في موروث ثقافي عند الناس، اللوز في الكبير ده يبهدل، ده يبهدل الدنيا. يجي عند موضوع اللوز والاقيه امن على الكرسي كده واتعدل وبص لي قال لي يعني لازم اللوز؟ يعني انت سبت كل اللي انا قلته قبل كده وانت مش عارف اساسا اللي انا قلته ده صعب ولا سهل ولا هيعمل ايه، وماسك في موضوع اللوز؟ طبعا ليه حق، لان زي ما حضرتك قلت كده احنا شايفين قدامنا طبعا عمليه كوبليشن كوبليشن وعمليه اللوز. اللي الناس ما تعرفوش وانا عايز اوصله ان عمليه اللوز اللي هي جزء اساسي من عمليه الشخير. ممكن اعيد الجمله دي تاني بعد اذنك؟ عمليه اللوز جزء اساسي من عمليه الشخير. لا يمكن عمل عمليه شخير بدون استئصال كامل للوز. ليه؟ لان اللوز مشكلتها في موضوع الشخير اقل حاجه حاجتين، الحاجه الاولانيه الترهل، والحاجه الثانيه التضخم. الترهل زي التضخم بالظبط. يعني ايه؟ يعني لوز مترهله، يعني العيان وهو نايم بتروح مدلدله ببساطه كده وقافله مجرى التنفس وهي قد كده، ويجي اي عيان يجي يقول لي ده انا ما عنديش لوز، ما بتجيليش اللوز، ورحت ل50 دكتور انف واذن قبليك ما حدش قال لي فيك لوز. اقول له طب انا عارف، لان انت محتاج متخصص في جراحات الشخير عشان عينه تبص على اللوز ويشوفها شكلها عامل ازاي وقافله مجرى التنفس ولو حتى نص سنتي. دي نمره واحد. التضخم سهل، تضخم لوز متضخمه قافله مجرى التنفس فلازم تتشال. طيب هو السؤال انت بتشيلها ليه؟ اللوز الى جانب ان هي سواء مترهله او سواء متضخمه بتقفل مجرى التنفس، بتساعدني بدرجه 100% ان انا اعمل
شد وتوسيع لمجرى التنفس. وهو ده زي ما بنقول ايه بقى، الكي بتاع عمليه او المفتاح عمليه الشخير، وصعوبه عمليه الشخير واختلاف عمليه الشخير ما بين واحد لواحد. هتشد قد ايه؟ هترفع سقف الحلقه قد ايه؟ هتعمل شد العضلات الحلق قد ايه؟ هو ده السؤال. هتشيل جزء من عضله معينه جوه الحلقه دي. الكلام طبعا ما ينفعش احكيه للمريض، لان بقول له ببساطه تجميل، بشيل اللوز، بشد عضلات الحلق، جمل سهله يقدر المريض يعني اوصلها له بسهوله. لكن انا عشان اقول له العضله الفلانيه بشيل منها 2 سم في الجزء، 2 مللي في الجزء الاولاني و3 مللي في الجزء التحتاني، واروح جايب العضله دي شددها مع العضله دي ولازقهم في بعض عشان يشد لي مجرى التنفس بتاع البوستيريور فارنجيال وول او مجرى التنفس اللي هو بتاع الحلق. كلام في منتهى الدقه، في منتهى الدقه، وخبراته لازم تبقى عاليه جدا. اذا اللوز، المعلومه بقى اللي انا عايز برضه اوصلها للناس، اسهل ما في عمليه الشخير استئصال اللوز. اسهل ما في. ليه؟ الحاجه الوحيده اللي بتتشال كلاسيك، يعني الحاجه الوحيده في عمليه الشخير اللي هي بتتشال بطريقه سهله جدا، واي دكتور نايب صغير بيشيل لوز. فدي اسهل حاجه. لكن ما بعد شيل اللوز هي دي الخبره، وهي دي التقنيه، وهي دي المفتاح عمليات الشخير ونجاح. انت اسعدتني بهذا الحوار الرائع. من الحاجات اللي بتحسن جدا في الشخير المنطقه دي، الوجنتين والمنطقه بتاعت مثلث الوجه، لان الانفلاماتوري رياكشنز اللي بتحصل بسبب وجود السكريشنز بتاثر على المنطقه دي. فمن الحاجات المهمه، لانه في كتير من الناس، دي حاجه نعمل لها حلقه جايه، بتروح لدكاتره التجميل عشان تاخد حقن نضاره. هي القصه انها تعالج موضوع الشخير، هتلاقي النضاره رجعت لهذه المنطقه. ضيفي العزيز القيمه العلميه القديره الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن والحنجره واستشاري العلاج بالليزر وزماله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، والاستاذ زائر من مستشفى رويال كير بالخرطوم. كالعاده اسعدتنا ونورتنا. اشكرك دكتور ايمن. خليكم دايما مع الناس الحلوه. لما عملت العملية أنا يوم السبت وشافت التحسن، طبعا هي رافضة العملية لمشاكل صحية كانت متواجدة عندها، ضغط وسكر ومشاكل في الصدر ومشاكل في الأكسجين، نقص في الأكسجين، كذلك كان عندها ربو وحاجات، مشاكل كثيرة، فما كانت تتحمل البنج. ولكن تشجيع الدكتور لنا وتشجيعنا احنا أنا لها وافقت أن تعمل العملية. في السعودية رحت البروفيسور وكان موافق يعمل لي العملية، لكن المشكلة في الوقت مشكلة. أما زوجتي ما تطرق أن تحتاج عملية أو زي كذا. أنا لما سواها أبو عبد الله شجعته وقال إني سويت العملية وهو شجعني. كنت مرة تعبانة انخنقت، ولا أقدر أنام طول الليل وأنا أعاني، أنام شوية وأصحى شوية، يعني أقوم أنا مخنوقة مرة ما أقدر أتنفس. يعني الحمد لله بس يعني تحسن، يعني باقي فيه من العملية فرع عملية وهذا، بس الحمد لله يعني أحسن من أول كثير، فرق معي. أنا ما أخذت لا بخاخات ولا علاجات حقت رب ولا حتى الحين الحمد لله، إن شاء الله إني ما أستخدمها. الحمد لله. نتشجع أن فينا نخبة من الدكاترة الممتازين في مدينة القاهرة، وكذلك في الإسكندرية. اللهم لك الحمد ان عندنا دكاتره ممتازين وعلى قدر كافي اساتذه ممتازين. الحمد لله رب العالمين.